دلوقتي اقرا كلمه او اقرا نص. طب انا دلوقتي اوقف او نهايه الكلمه عندي منين؟ يعني وليكن الجمله دي حرف الر وده حرف الايه؟ العين، وبعد كده علامه. هبص الاقي ان العلامه دي انا ما خدتهاش في الابجديه. طب العلامه دي ايه؟ مش عارفه. طب وراه حرف الايه؟ الميم. طب انا هل هقرا رعم؟ طيب اللي بعد كده برضو هبص هلاقي نفسي ان انا ما خدتهاش في الابجديه. تمام؟ وبعد كده عندي حرف الايه؟ الالف، وبعد كده حرف الايه؟ التاء. هلاقي ان انا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 حرف هم اللي واخداهم في الجمله. ثانيا ما عنديش حاجه تقول لي اذا كانت الكلمه كده خلصت ولا لا. يعني ما عنديش مثلا علامات ترقيم زي اي لغه ثانيه. ما عنديش حاجه تقول لي ان الجمله انتهت. طب انا دلوقتي هعرف منين ان انا مثلا اوقف الكلمه عند دي، وان انا اوقف الكلمه هنا او اخش على اللي بعدها؟ ايه القواعد اللي عندي اللي تخليني اعرف؟ احنا اتفقنا ان انا الراجل ده او المصري القديم ده كان بيكتب لي فيما بعد. يبقى اذا هيحط لنا ارشادات كده او يحط لنا علامات تخليني اعرف ان الكلمه كده خلصت. ثانيا انا دلوقتي ما عنديش حد بيتكلم هيروغليفي. طب انا دلوقتي هعرف معاني الكلمات منين؟ اذا فهو برضه هيبقى بيحاول ان هو يعرفك الكلام معناه ايه. منين؟ من صور، مجموعه من الصور هنعتبرها او انا بسميها لوحات ارشاديه او صور ارشاديه. الصور دي اول حاجه هي بتيجي بعد حروف الكلمه، فبالتالي كانها كده عامله زي قص. خلاص اقف عند الحروف اللي انت قريتها كده الكلمه خلصت. طيب تاني حاجه ايه؟ هتعرفني افتراضات المعنى. افتراضات المعنى يعني هي مش هتديني معنى واحد العلامه دي، لا هي هتديني ممكن كذا او كذا او كذا او كذا. وطبعا اللي هيخليني اعرف هي انهي واحده فيهم هو بقيه الجمله. يعني مثلا انا عندي حرف الواو وحرف الب وحرف النون. تمام؟ هقراها تبقى women. لو قلت لك قول لي معناها ايه هتقول لي ايه؟ معرفش. طب لو رسم لك بعديها دايره وطالع منها اشعه زي كرسي الشمس اللي كنا بنرسمه واحنا صغيرين، اذا فانت هتدي معنى الكلمه دي بناء على ايه؟ على الصوره دي. طب الصوره دي مدياك افتراضات ايه؟ ايه المعاني اللي ممكن تبقى معنى الكلمه دي بناء على الصوره؟ شمس، اشراق، نهار، اي حاجه من دول، او الفعل مثلا زي يشرق. طيب يبقى women ذات نفسها معناها ايه؟ women يعني يشرق او يظهر. حتى دي من الكلمه العاميه لما بنقول ايه فلان ده ما بانش ليه؟ يبان. يبان دي يعني يظهر او يشرق او يبقى موجود في المكان. طيب هل انا ينفع بناء على الصوره دي اقول لك women يعني بيت؟ لا، الصوره دي مالهاش علاقه بالبيت. women يعني راجل يعني ست. اذا فانا حطيت الافتراضات بناء على دي. طيب لو انا كتبت حرف الب والر ووراها رسم كروكي او شكل للبيت بر، هتقولي معناها يشرق؟ نهار؟ مركب؟ لا، هتقولي بيت، منزل، يسكن، سكن. انت حطيت لي المعاني بتاعتها بناء على ايه؟ على الصوره. طب لو كتبت لك نفس الحرف ده او الحرفين دول اللي هما ب ورسمت لك رجلين هتقولي بيت؟ مع انها هي نفس الحروف، ولكن الصوره دي عملت لي ايه؟ غيرت لي المعنى. طب الرجلين دي انا بعمل بيها ايه؟ يمشي، يتحرك، يخرج. انتوا عارفين عنخ دي اللي احنا بنقول عليها مفتاح الحياه؟ انا ممكن اكتب لكم على الاقل دلوقتي حوالي 5 معاني لكلمه عنخ اللي احنا ما نعرفش منها غير حياه. ليه؟ لان الصور بتاعتها كل ما الصوره اللي ورا كلمه عنخ او حروف عنخ هتتغير هتديني معنى. يعني عنخ من ضمن المعاني بتاعتها بوكيه. بوكيه اكليل يعني. عنخ من ضمن المعاني بتاعتها يحلف. هيرسم لك الراجل اللي حاطط ايده فوق. عنخ مرايه، عنخ اذن.
عنخ يحيى، عنخ حياة، دي من ضمن الايه؟ المسميات. كلمة عنخ أذن دي أو عنخ مراية، عنخ من ضمن المسميات. حتى في بعض الآراء اللي بيربط لك ما بين كلمة مراية كمراية وإن هي نفس مسمى عنخ. كلمة عنخ بمعنى أذن دي ظهرت لي في تعليم بتاع حتب لما كان رايح يشتكي بقى ويتكلم للراجل الملك ويقول له إن أنا خلاص صحتي بقت على قدها ومش عارفة إيه، فما بقتش قادر على المنصب، فبيقول له ودني اتصممت، يعني خلاص ما بقتش بتسمع. فبيقول عنخ وي أذني، عنخ وي يعني 2 أذن، ده المثنى. فمعنى كده إن الصور دي هي إحنا بنسميها مخصصات. حتى من اسمها مخصص بخصصه لمعاني معينه، مخصص بيعبر لي عن بدايه او نهايه الكلمه. يعني انا المخصص ده بالنسبه لي هيبقى زي علامات التقويم في اللغه العربيه، النقطه والفاصله. تمام؟ طيب هل في مخصصات كتير في اللغه المصريه القديمه؟ من كتر المخصصات دي وخاصه في مراحل اللغه ذات نفسها، العلماء عاملين حاجه اسمها ستاين ليست، كشاف العلامات. يعني ايه كشاف العلامات؟ قسموا المخصصات لعلامات او اقسام، وخلوا الاقسام دي من الف لغايه ي او من A to Z. الراجل في رياكشناته ادي كده 1 او الف او A. الست في رياكشناتها ادي كده حاجه ثانيه، ست قاعده، ست حاطه ايديها فوق دماغها، ست بترضع، ست بتولد، كل حاجه من دول ليها معنى. طبعا بيبقى قبلها حروف، يعني كل شكل او صوره من دول قبلها حروف، فمع الكلمه دي بتدل على المعنى. الاعضاء الجسم، الايدين كده غير الايدين كده غير الايدين كده غير الايدين نازل منها ميه غير، كل حاجه ليها صوره بتاعتها. طيب احنا دلوقتي هنشوف اشهر المخصصات اللي اتوجدت في اللغه المصريه القديمه. يعني مثلا عندي الحروف دي، عندي حرف ايه؟ حتر. حتر من الصورة دي هتقول لي معناها ايه؟ حصان. حتر يعني حصان، اللي هي اصبحت حنطور، بتتقال على العربية ذات نفسها. طيب عندي هنا ايه؟ انتوا شايفين ولا اكبرها؟ دبت. دبت الصورة بتاعتها المخصص بتاعها ايه؟ مركب. اذا هتقول لي المعاني بتاعتها هي ايه؟ مركب، قارب، يبحر، يعبر. اديت المعاني بتاعتها على ايه؟ على دي. دبت فعلا معناها مركب. طيب ادي الاشكال بتاعه المخصصات او امثله لاشهر المخصصات. ده راجل قاعد، ده كده انا بعتبره زي كده ما يقول لك النوع ايه؟ النوع ذكر، يعني بتيجي مع اي كلمه مذكره، ملوش دعوه بقى هو الراجل او الكلمه دي هو بياكل بيشرب بيمشي بيعمل اي حاجه، لا ده هو بيجي مع الاسامي. يعني الكاتب ده نوعه ايه؟ ذكر، فيجيب لك الصوره دي. راجل نوعه ايه؟ ذكر. زوج ذكر. كاهن ذكر، فيجيب لك دي. طب لو عايز يقول مثلا كاهنه او سيده او زوجه اهي، يبقى كأن دي كده النوع ذكر ودي النوع انثى. طيب هنا هل نفس الشكل ده هو ده؟ الرياكشن اتغير، ده واحد حاطط ايده او بيشاور على بقه. اي حاجه مرتبطه بالجزء ده او اي كلمه مرتبطه بالجزء دي تيجي وراها ده، سواء اسماء او افعال. يتكلم، ياكل، يشرب، جعان، يطلب، اي حاجه مرتبطه بالايه؟ بالرياكشن ده، بالحاسه دي. تمام؟ طيب هنا الرياكشن اتغير ولا زي ما هو؟ اتغير. ده واحد عامل ايه؟ شايل قصع على دماغه او سله على دماغه. يبقى اذا ده مرتبط بايه؟ بالاعمال، الاعمال اليدويه. حتى اشهر كلمه بالمخصص ده او بتيجي لوحدها دل على المخصص ده كلمه قات، يعني عمل، اللي هي بقت قوته او قوت، ممنوع قوت يومه. تمام؟ فهي ايه؟ دي. طيب ده هنا ايه؟ واحد ماسك عصايه. طب انا امتى بمسك عصايه؟ وانا بعزق، وانا بضرب، وانا بحارب، اي حاجه مرتبطه بالايه؟ بالاعمال اليدويه. يعني حتى ده وده بيشتركوا مع بعض في نفس المسميات احيانا، وساعات بيجيب المخصص ده وساعات بيجيب ده.
طب احنا دايما بنقول على الناس اللي بيشتغلوا اعمال يدويه اللي هم العمال والحرفيين والناس بنقول عليهم عافيين اقوياء، فيجيب لك الشكل ده دليل على القوه. طب دي ايه؟ مركب او اي حاجه مرتبطه بالاعمال البحريه، يعني عمليات النقل. احنا عارفين ان المواصلات يا كانت بريه يا كانت عن طريق النهر، فطبعا دي يبحر، يعبر، يبحر شمالا يبحر جنوبا ايا كان بقى، مركب، قارب. بس لما بيحب مثلا ينوع في اسامي المراكب يغير شكل المركب. يعني انا عندي في مركب مقدسه، في عندي المركب بتاعت الشمس بتاعت النهار والليل، في عندي المراكب بتاعت الاحتفالات بتاعت القبط او الاحتفالات الدينيه، فساعات يغير في شكل المركب ذات نفسها. لكن ده قارب لو هتيجي بمعنى المركب اللي هي المركب اللي هو القارب الصغير. طيب احنا قلنا دي اي حاجه مرتبطه بالست، خادمه، سيده، زوجه، كاهنه، تمام؟ اي حاجه مرتبطه بالنوع كأنثى. دي ايه؟ عين. العين هنا بعمل بيها ايه؟ بشوف فيها، يبقى اذا العين رمز الرؤيه. طب هل العين بستخدمها فقط للرؤيه؟ لا، انا العين بذات نفسها، العين ممكن تبقى فعل بالنسبه لي، اللي هو ايه؟ ان انا ممكن ادي للي قدامي رياكشن او انطباع من خلال عيني، فبالتالي انا صنعت او عملت او خلقت فعل هينوب عنه رد فعل. حتى انا دايما بشبهها بايه؟ بزغره الام. ان انا ماما دايما لما كنا بنبقى في ضيوف وبتاع لو عملنا حاجه غلط بتروح باصه، بس عرفنا من البص ده ان في علقه، في تهزيق، في زعيق، اي حاجه. اذا فالعين هنا هو ما خدهاش للرؤيه بس، هو خدها كمان كفعل للخلق، للصناعه، ان انا جعلت او عملت حاجه من خلال عيني، اديت امر. يعني حتى كلمه يامر ممكن تيجي بدي. طيب دي ايه؟ رجلين. الرجلين دي انا بعمل بيها ايه؟ بتحرك. اي حاجه مرتبطه بالحركه يجيب لك دي، يمشي، يخرج، يركب، اي حاجه مرتبطه بالحركه. حتى لما بيجي يقول مثلا كلمه يعود او يرجع يروح راسم لك الرجلين وهي راجعه لورا، يعني يقلب لك الرجل، يخلي نفس الاتجاه دي بس يرسم لك الرجلين الناحيه دي، تمام؟ ده عباره عن ايه؟ سقف. طيب السقف بالنسبه لي هو الغطا. طبعا انا غطا البيت هو السقف بتاع البيت. طب غطا السماء، غطا الكون هو السماء. طيب انا دلوقتي ايه الشكل اللي ممكن يعني احنا لما كنا بنرسم السماء كنا بنرسم السحاب. طب هو عايز يدي مدلول للسماء، فهو ربط ما بينها وما بين غطاء البيت، فبقى الغطاء السقف ذات نفسه هو رمز للسماء ورمز للغطاء. طيب رمز لايه تاني؟ هل انا ممكن البس السقف ده؟ لا. فالسقف بالنسبه لي حاجه عاليه، تمام؟ حتى احنا بنعبر لما بنقول لواحد سقف احلامك، يعني اعلى حاجه في احلامك هي ايه؟ فدايما حتى العلامه دي برضو تديني اي حاجه مرتبطه بالعلو، تمام؟ طيب هنا السماء ونازل منها برق، البرق مرتبط عندي بالظلام، اذا فالكلمه دي او الشكل ده مرتبط بالظلام. طيب ده كرسي الشمس، يبقى مرتبط بايه؟ بالشمس. كرسي الشمس ده بالنسبه لي او بالنسبه للمصري القديم هيبقى عامل زي الساعه. يعني ايه عامل زي الساعه؟ اي حاجه فيها زمن. احنا عارفين طبعا ان التقويم عنده كان في تقويم شمسي، والشمسي مرتبط بالزراعه. انت حتى الناس اللي بتبقوا ساكنين في الوجه البحري بتاع ده ممكن ما يبقاش معاه ساعه وتبقى معدي عليه تقول له الساعه كام، يقول لك حوالي كذا، بيعرفها بالشمس. فاي حاجه مرتبطه بالزمن هيجيب لي دي، سواء فصول، لما يجي يقول مثلا فصل البرد، فصل الشموع، فصل الآخر، يجي يتكلم على الايام يرسم العلامه دي، يجي يتكلم على الاعياد يرسم العلامه دي، تمام؟ طيب هنا 3 جبال. الجبال موجوده فين؟ في الصحراء، يبقى اول حاجه دليل على الصحراء. طيب المصري كان بيدفن فين؟ في الغرب، والغرب بالنسبه له هو الصحراء، يبقى تاني حاجه الجربانه. تالت حاجه اي حاجه خارج الوادي والدلتا بالفروع بتاعت النهر كلها، الحتت اللي على الشرق والغرب والجنوب، اي حاجه بره مصر كانت بالنسبه له بلاد اجنبيه ورا الجبال انا ما اعرفهاش.
فبالتالي برضو هنا بيقول عليها ايه؟ البلاد الأجنبية، يعني صحراء، جبانة أو موت، غرب، بلاد أجنبية. حتى دايما تلاقي رمسيس الثاني وتوت عنخ آمون وتحتمس والناس دي في النقوش يقول لك ايه؟ كل البلاد الأجنبية تحت قدميه، تحت نعليه، فيرسم لك البلاد الأجنبية، يجيب لك العلامة دي يا إما يرسمها 3 مرات يا إما يرسمها مرة واحدة ويحط لك 3 شرط، لأن ده رمز الجمع عند المصري القديم. المفرد يرسم حاجة واحدة، المثنى بيرسم علامتين، يا إما بيرسم علامة واحدة وتحتها شرطتين، يا إما بيرسم العلامة 3 مرات أو يرسمها مرة واحدة وتحتها إيه؟ 3 شرط. فهتلاقي دايما دي في التجميع مثلا اللي هو بيعد، اللي هو مفرد مثنى جمع مثلا يرسم علامة مرتين أو مرة أو 3، إما يرسم شرطة واحدة 2 أو 3. تمام؟ حتى احنا لما بنيجي نحولها لكلام يبقى في كده اضافات معينه بنحطها كمثنى وكجمع. فتلاقي دايما يعني مثلا اشهر حاجه كرسي العرش بتاع توت عنخ امون. الكرسي ده عند رجلين توت عنخ امون في ممثل الصور بتاعت البلاد الاجنبيه الزعماء يعني. وفي النص كده في كتابه، فهو عايز يقول كل البلاد الاجنبيه، فتلاقيه مره راسمها 3 مرات ومره راسمها مره واحده وتحتها 3 شرط. تمام؟ ده الايه؟ الشمس طالعه من ورا الجبل، دي كده الافق بالنسبه له، الخيال بالنسبه له. تمام؟ دي مخصص لايه؟ لمدينه. طيب هو المصري كان مثلا طلع فوق حاجه عاليه عشان يعرف ان المدينه شكلها مثلثات او شبه الكوره كده؟ لا، هو اعتبر ان اي حاجه بتتعمر بيبقى زيها زي بدايه الخلق. انا بدايه الخلق عندي كان حجر البن ووقف عليها، طبعا طبقا لنظريات الخلق. فهو اعتبر ان كل مكان بيتعمر هو نفس البدايه بتاعه الايه؟ هرم البن او المثلث بتاع البن. وده تخطيط الايه؟ المدينه او الحاجه الدايره دي، كرسي الشمس. سوري، الدايره دي اللي هي شبه الكوره. طيب انا دلوقتي العلامه دي اي مدينه جوه مصر، جوه مصر، لان لو بره مصر هيجيب لي مخصص ايه؟ ده يعني لما يجي يتكلم على التمحو والتحنون، دي اسامي اللي هم في ليبيا. طب هيكتب بمخصص المدينه؟ لا، يكتبهم بمخصص الايه؟ البلاد اللي هو ال3 جبال. طب لو عايز يقول لك كيميت مصر، احنا لما شفنا اللي هو رائي كيميت ده لقيناه كاتبها بمخصص المدينه، ما هي كيميت دي اللي هي ايه؟ مصر، فيرسمها بمخصص المدينه لان هي حاجه جوه مصر. اي دوله او اي مدينه من المدن القديمه اللي موجوده جوه مصر يروح راسمها ايه؟ بمخصص المدينه. بو اللي هي مثلا اللي هي كانت في الشمال، جدو اللي هي ابو سير، ابيجو، كل البلاد الاجنبيه دي كل البلاد المصريه يرسمها بمخصص الايه؟ ده. لكن بلاد اجنبيه هيرسمها بمخصص ايه؟ الجبال. طيب ده عباره عن واحد وقاعد وماسك الايه؟ القوس بتاعه والرمح بتاعه وعلى راسه ريشه الماعز. ده بقى جندي ايه؟ مصري. فده كده يجي يدل على كلمه الايه؟ الجيش، سواء الجيش عامه او فرق الجيش، لان انا كان عندي فيه فرق كتير قوي على مر العصور. فرق الجيش مسميات زي رتب كده كانت موجوده عند المصري القديم، فيرسمها برضو بمخصص ايه؟ ده. يعني دي ممكن تيجي بصفه جيش عامه يا اما يجي بصفه ايه؟ فرق من فرق الجيش. طيب دي عباره عن ايه؟ برديه. قبل ما يطلع الموبايلات والبتاع دي كانت بتعمل الرسائل ويربطوها عشان توصل للناس، فدي كده ايه؟ برديه، رمز الايه؟ الكتابه. طب رمز الكتابه، رمز التعليم، هل ليها رمز تاني؟ هل انا اقدر اقيس نسبه العلم؟ العلم ده ما اقدرش اقيسه، يعني ما حدش يقدر يقول على نفسه انا عالم. حتى احنا لو حد قال كده احنا بنقول ايه؟ لا ده وفوق كل ذي علم عليم. فانت دلوقتي ما حدش يقدر يقول لا انا كده عرفت كل حاجه. فنسبه العلم ما تتقاسش. طب السعاده، هل اقدر اقيس نسبه السعاده؟ لا. اذا فالبرديه كمان بما ان انا ما اقدرش اقيس نسبه العلم، فالعلم بالنسبه لي حاجه معنويه. فبرضو البرديه تيجي مع اي حاجه معنويه، يعني مش بس كلمه يكتب او كتابه او تعليم، لا، ده كلمه سعاده، يسعد، عافيه،
توفيق، صحة، كل الحاجات دي معنوية، يجيب لك مخصص الايه؟ البردية. طيب ده وده، ده راجل مربوط من ورا أسير، وده واخد كده بلطة في غرته ونازل قتيل. والاثنين دول مصريين ولا أجانب؟ أجانب، لأن هو لما بيجيب المصري ميت هيجيبه نايم عادي جدا في الوضع الأوزيبي زي الفل، لكن طالما شفت ده أو ده يبقى دول إيه؟ أجانب. طيب نيجي دي، مين اللي دايما بيبقى حاطط ايده في بقه ودايما بيهز في رجله؟ الطفل الصغير. فدي بتيجي مع مسميات الاطفال. طب هل انا عندي كلمه واحده دل على كلمه طفل؟ لا، انا عندي في مسميات كتير دل على كلمه طفل. فالبعض بيعتبر ان المسميات دي هي مراحل سنيه، زي عندنا كده رضيع، تمام؟ ففي مسميات كتير دليل على كلمه طفل. طب ده الشكل بتاع الغفير، واحد كده ماسك العصايه دي كده دايما بتيجي في الموظفين، حتى دايما المقابر بتاعت الافراد تلاقي صاحب المقبره قبل ما تدخل كده عند المدخل واقف وعامل كده. دي كده بتيجي دايما مع الموظفين، او نقدر نقول عليها الحاشيه الملكيه. حتى اشهر كلمه ليها كلمه سير، يعني موظف، اللي هي بقت في الانجليش سير، تمام؟ طب ده واحد ماشي على عصايه، اذا فهي معناها الكبير في السن. كمان ممكن يستخدمها في حاجه ثانيه، كبير في المقام، كبير في الترتيب. يعني واحد عايز يقول مثلا ابني الكبير، يعني مثلا دايما الملوك او دايما الافراد في اللوحات او في الحاجات دي تلاقيه كاتب قدامه مثلا ابني الكبير حبيبي كذا، فعايز يقول لك الكبير بس عايز يجيبها بمخصص يدل على الكبر، اللي هو ايه؟ واحد كبير في السن، فيجيب المخصص ده. إذا فالمخصص ده كبير في الترتيب، كبير في المقام، كبير في السن. طيب ده بيدعي، بيصلي، بيمدح، تمام؟ حتى يعني ايه هتلاقوها دايما موجوده لغايه دلوقتي في المدح وفي الكلام ده كله، في الاناشيد، تلاقي دايما الواحد بيعمل كده وهو بيدعي. وهتلاقي حتى في حفلات ام كلثوم لما كان يوم دايما تلاقيهم عاملين بايديهم كده عظمه على عظمه يا ست، ويقعد يعمل بايده. دي دايما ايه؟ مرتبطه بالصلاه والتبجيل والمدح. طب ده بيعمل ايه؟ بيبني. يعني دي زي الراجل اللي ماسك اللي على راسه الاصعب، ممكن يجيب دي او يجيب اللي ماسك العصايه او يجيب دي، تمام؟ دول كلهم اعمال بنائيه. طيب الاربعه دول، واحد قاعد على كرسي، واحد قاعد على كرسي بس ماسك الصولجان بتاع النخل اللي انا بقول عليه منشة الموظفين ده، وقاعد برضو نفس الموضوع بس الصولجان اللي تحت، او قاعد على رجليه، تمام؟ الاربعه دول اي واحده فيهم لما تيجي تدل على النبل، علو المكانه. طب اشهر واحده اتوجد في اسمها الموضوع ده حتشبسوت. الكلمه دي يعني ممكن تتحول، احنا هنتكلم على ان المخصصات ذات نفسها ممكن تتحول لكلمات لها نطق. فدي كده اسمها شبس. شبس يعني ايه؟ يعني فريد او نبيل. طبعا نبيلات هتبقى شبسوت، فحاط شبسوت يعني المقدمه على النبيلات او سيده النبيلات او اولى النبيلات، تمام؟ طب كده تعرف؟ معرفش. تيجي دايما في الجهل، تيجي دايما في النفي، لم او لن، تيجي كلها ايه؟ العلامه دي. حتى كلمه يجهل اشهر كلمه من الكلمات الدارجه اللي موجوده دلوقتي لما بنقول لحد ايه؟ انت هتخمني. يعني ايه هتخمني؟ هتستغفلني، فكلمه جاهل. فخم دي جايه من كلمه خم او خم اللي هي معناها يجهل، تمام؟ طيب الايدين اللي ماسكه عيش او قطعه من العيش، دايما انا بعمل ايه؟ لو عامله كده يبقى انا بدي. طيب يبقى الكلمتين دي او الشكلين دول دليل على العطاء. سواء العطاء ده يعني انا مش شرط اكون بديك عشان بقدم لك حاجه يبقى الحاجه دي لازم تبقى اكل. ما انا ممكن تكون الحاجه دي اديك مثلا فلوس، اديك هدوم، اديك منصب، اديك لقب. فدي كده العطاء بكل انواعه. حتى كلمه يدي اللي بالعاميه يدي، الكلمه دي اسمها دي يعني يعطي، تمام؟
طيب الايدين اللي ماسكه عصايه او جذع الشجره. دي او دي، هل ممكن اي حد يقدر يخلع فرع الشجره؟ لازم حد يكون ايه؟ قوي. دي او دي مع الايدين، مع الراجل اللي ماسك العصايه اللي فوق ده، حتى دايما اللي هي دليل على القوه. بس طبعا في اكتر الكلمات خاصه في الخراطيش الملكيه لو عايز يتكلم على القوه يجيب دي او دي، لان دي او دي المساحه بتاعتهم ايه؟ اقل. غير الراجل اللي هو هيرسم الراجل والايدين ممتده وماسك العصايه، كل ده هياخد مساحه، لكن ده وده ما بياخدش مساحه. فدايما تلاقي في الخراطيش الملكيه يعني يعتبر افعال يعني عاميه، او مثلا اللي هو افعال قوه. لا وغير كده حد جدي، يعني حد عامل، حد اللي هي الايدين اللي ماسكه العصايه، غير اللي انا لما ماسك كده في ايدي دليل على القوه. تمام. طب دي الايدين من هنا من اول الكتف فوق ونازله ماسكه سيف. دلوقتي اللي هي ايد ماسكه عصايه او غصن دي او ده في اوقات هي ممكن تيجي يعني حرف لوحدها ككلمه مش حرف. كلمه بالظبط. ده اللي احنا لسه هنتكلم عليه دلوقتي، ان انا ما هو ده اللي احنا لسه هنيجي بعدين، ان انا ممكن المخصص او الصوره دي. احنا من شويه كنت بقول لكم ان انا الصوره هيجيب لي حروف وراها الصوره عشان يقول لي نطقها كذا ومعناها كذا. طب هل هو ممكن يجيبها لوحدها؟ طب امتى وليه اضطر يجيبها لوحدها؟ ده اللي احنا لسه هنيجي عليه. طيب الايدين اللي من هنا نازله ماسكه سيف او صولجات، دي كده تيجي دايما للقداسه، حاجه مقدسه. طب العلامه دي لها نطق زي الجسر. طب اعرف امتى ان هي اسمها جسر يعني مقدس، زي اسم زوسر. قدس الاقداس اسمه جسر جسرو. تمام. طب امتى يجيبها وابقى عارفه ان هي نطقها جسر، او هل هي لها نطق تاني ولا لا؟ طيب ده مقدمه الاسد. هل دلوقتي مقدمه الاسد رقم كام في ترتيب جسمه؟ يعني انا دلوقتي المقدمه دي اول حاجه، يعني رقم 1. اذا فالعلامه دي بتجيلي دايما دليل على ايه؟ الاول السائد زي حتشبسوت. تمام. فدلوقتي انا دي معناها الاول او ايه؟ او السياده او الحاكم. تمام. او العمده، لان هم دايما اول ايه؟ اول واحد. طب العلامه دي في القواميس بتاعت اللغه يقول لك دول عباره عن 3 جلود من ثعلب مربوطين في بعض. تمام. الشكل بتاعها اهو. طيب العلامه دي دليل على الميلاد والنسل، يولد، مولود، ميلاد، دليل على النسل. فطبعا انت لو بصيت للعلامه ذات نفسها، العلامه اقرب للنباتات، لان دايما النباتات هي اكتر حاجه الفرع الواحد بيطلع كتير. فاذا العلامه دي مش جلود ثعلب ولكن ايه؟ فروع نباتات. طيب العلامه دي برضو عند كل او في كل القواميس يقول لك دي عباره عن القصبه الهوائيه بالقلب. طب هل تشريح الانسان او تشريح الحيوان حتى القصبه الهوائيه تحتيها القلب على طول؟ لو احنا على الانسان لا، احنا القصبه الهوائيه تحتيها بعد كده فم الرئتين وفم المعده والكلام ده كله. اذا فالعلامه دي مش قصبه هوائيه وقلب. في البعض قال لك لا، هي مش قصبه هوائيه وقلب، ولكن الحته دي والحته بتاعت تفاحه ادم والكلام ده كله. طيب العلامه دي دليل دايما على الحاجات الطيبه، الجمال والطيبه والحاجات الحلوه. طيب لو بصيت على الآلات الموسيقية وبصيت على المناظر هلاقي دايما ان كان في حاجة كده عاملة زي الربابة. طيب دايما اذا الموسيقى دايما او الحاجات الوترية دليل على الحاجات الجميلة، او الموسيقى الهادية دليل على الجمال والطيبة. اذا فدي آلة موسيقية وليست جزء من أجزاء الإنسان. دي معناها ايه؟ جميل، طيب، حسن. تمام. اي حاجة مرتبطة بالايه؟ بالحاجات الحلوة. طيب دي وزة، طيور. طب ده وده، الطائر ده اسمه طائر السنونو، او معروف عندنا هنا بطائر الوروار. تمام. حتى فيروز كانت بتغني في الاغنيه بتاعتها. الطائر ده من ميزته كطائر ان هو ما بينزلش على الارض، يعني دايما مرتفع، حتى لما بياكل برضه رجليه ما بتلمسش الارض. فده طبعا رمز للايه؟ حاجه كده للعلو، العظمه.
فخد ده رمز الايه؟ العظمه. حتى كلمه وروار المسمى بتاعته هي كلمه ور اللي هي عظيم، واللي احنا بنقول عليها برضو ور طازه او جميل. تمام. طب الطائر ده بقى، الطائر ده المسمى بتاعه الجنزور، هو عصفوره يعني، سواء ده او ده هم حاجات كده عصفوره. الطائر ده صغنن جدا، عصفوره صغننه جدا، بس بيكفر الفلاح، بياكل النباتات بتاعته، يهاجم اعشاش الطيور وياخد يقعد يعمل في البيض بتاعها. فطبعا حاجه بتدمر الزراعه بتاعت الارض بتاعت الفلاح، يبقى بالنسبه له حاجه ايه؟ وحشه. فخدوا رمز اي حاجه حقيره، فقيره، وضيعه، كذب، فارغ، اي حاجه وحشه خد لها ده.